زي الفل وزياده شويه. الفيديو بتاع النهارده هقول لكم ايه هي الزيوت اللي بنعمل بيها حمام زيت لفروه الراس واللي بنعمل بيها حمام زيت للاطراف، وهل في فرق ولا لا، وهحكي لكم كمان عن فوائد كل زيت، والاهم ان انا هقول لكم على النسب. ولو انتوا بقى مكسلين ومش عايزين تجيبوا زيوت وتقعدوا تحطوها على بعض، هقول لكم كمان على زيوت جاهزه تقدروا تشتروها. يلا بينا. قبل اي شيء حاولوا ما تنسوش الانستجرام، ولو عندكم اي سؤال ابعتهولي هناك انا برد. وبرده لو عندكم اي سؤال او اي حاجه نسيتها اكتبوها لي هنا في الكومنتس. اول حاجه وهي حمام الزيت. حمام الزيت بتاعنا احنا مقسمينه لحاجتين. زمان انا كنت بتعامل ان دوت والشعر بعمل لهم نفس نوع الزيت، بس لما كبرت او مع الوقت اكتشفت ان لا، الفروه ليها زيوت معينه مختلفه تماما عن الشعر، وده بطبيعه الطلب. انا عايزه اشوف فروه راسي محتاجه ايه واديهولها، وشعري محتاج ايه واديهوله. الشعر دايما بيبقى محتاج مثلا الترطيب، محتاج زيوت تديله لمعه، محتاج زيوت تغلفه، فاحنا بندور على الزيوت دي. انما بقى فروه الراس هي اللي بتستفيد بكل الفيتامين او بكل البنفيت اللي بتبقى موجوده جوه اي زيت. يعني مثلا انا ببقى محتاجه زيت يعالج فروه الراس من القشره، فابدا ادور على زيت يعالج فروه الراس من القشره. لا، ده انا عاوزه حاجه تطول الشعر، الفروه. انا عاوزه حاجه تطلع شعر جديد، الفروه. فاهمين قصدي؟ ففي زيوت بتتخصص للفروه وفي زيوت بتتخصص للاطراف في حمام الزيت. انا لسه ما جبتش سيره الليفن اللي هو الدهان، انا دلوقتي في مرحله الهير اويلينج او حمام الزيت. قبل ما اقول لكم ايه هي الزيوت اللي بتيجي على فروه الراس او بتيجي على الشعر، خليني افهمكم ان في عندنا نوعين من الزيت، زيت اساسي وزيت ناقل. الزيت الناقل ده هو اللي بيجي في اي حته وتمام، مفيش منه اي مشكله، بينفع للفروه وبينفع للشعرايه. الزيوت الاساسيه اغلبها بتنفع للفروه وما بينفعش تيجي لوحدها، لكن الزيوت الناقله بينفع تيجي لوحدها. الزيوت الناقله اهمهم جوز الهند والجوجوبا والارجان واللوز الحلو والسمسم. دول اكتر 5 زيوت ناقله تقدروا تعتمدوا عليهم، مش لازم كلهم، ممكن واحد بس. انا دايما بعتمد يا اما على جوز الهند يا اما على الجوجوبا. بالنسبه للزيوت الاساسيه اللي هي بتبقى جايه من حاجه خام 100%، يعني هي جايه من الحاجه دي دايركت. ليه دي اسمها زيوت اساسيه ودي اسمها زيوت ناقله؟ الزيوت الناقله اولا هي بتقدر انها تحمل جواها زيوت تانية وتدينا الفوائد بتاعتها. اما بالنسبه للزيوت الاساسيه فهي غالبا بتبقى مستخرجه من النبات 100% خام، فبتبقى تقيله قوي او احتمال انها تعمل لنا حساسيه، زي مثلا زيت الثوم خام، او الخروع اللي بيبقى تقيل قوي واللزوجه بتاعته عاليه، او مثلا زيت زي زيت الروزماري اللي بجد بيعمل اريتيشن لكتير قوي من الناس. فعشان نطلع من المشكله دي بحل كويس لازم نستخدم زيت ناقل ونزود عليه الزيوت الاساسيه بتاعتنا. الزيوت الاساسيه مثلا زي زيت الروزماري والثوم والنعناع والخروع والزيوت ديت، وكمان الخروع بينفع تحت الزيوت اللزجه عشان هو لزج شويه. كده احنا اتفقنا ان حمام الزيت لو للجذور او للشعرايه نفسها هنحتاج زيت ناقل، انما بقى لو للجذور بنحتاج نزود على الزيت الناقل دي اي زيت اساسي، زي مثلا زيت الروزماري اللي بيساعد على انبات الشعر وتطويله، وده اهم الزيوت. ده اثبت علميا ان هو بيعادل مينوكسيديل 2%، بس لما استخدموه لمده 6 شهور، يعني مش من اول اسبوع ولا من اول شهر. لازم تاخدوا نفسكم كده وتطولوا بالكم شويه على حمامات الزيت عشان تلاقوا منها نتيجه. تاني زيت مثلا زي زيت الثوم، ده برده مضاد للفطريات وبيساعد على انبات شعر جديد، لان فيه اكزيمات كتيره جدا بتبقى مضاده للفطريات، وفعلا بيحفز الدوره الدمويه علشان تطلع شعر جديد وبيبي هير وكده. في زيوت تانية كتير زي زيت البصل وزيت الخروع وزيت النعناع وزيت اللافندر وزيوت تانية كتير قوي، الاغلبيه منها اللي هي بتطلع 100% خام من النبات بتاعها. احنا كده يا جاكلين عرفنا ايه هي الزيوت الناقله اللي لازم تبقى موجوده اذا كانت للفروه او للشعرايه، والزيوت الاساسيه اللي احنا بنستخدم منها على حسب احتياجنا احنا عاوزين نطول، عاوزين نتقل، عاوزين نعالج القشره، على حسب احنا محتاجين ايه. النسبه بقى احنا بنحط بالظبط، مثلا لو هنحط 3 معالق من اي زيت ناقل بنحط معلقه من الزيت الاساسي. يعني النسبه لو هي بالرياضه هتبقى 3/4 لربع، ده هنحط منه 3/4، يعني 3/4 جنيه مثلا، وهنا هنحط ربع جنيه. فاهمين الفكره؟ ممكن برضو الناس تانية تحب تمشيها 4 معالق من ده لمعلقه من ده، ماشي مفيش مشكله. ممكن كمان تمشوها 70% ل 30%. المهم ان الزيت الاساسي يبقى موجود بنسبه من 20% ل 30%، اللي هو تقريبا ربع الكميه اللي هتبقى موجوده في حمام الزيت بتاعنا. ده لو ده للفروه. انما بقى لو الزيت دوت للشعرايه نفسها، عاوزين نرطب، عاوزين نغلف الشعرايه، عاوزين نديها لمعان، عاوزين نملاها كده عشان مسميتها مثلا قليله او عاليه او ايا يكن، ممكن نستخدم اي زيت من الزيوت الناقله لوحدها من غير اي اضافات. ده اللي انا بعمله عامه. كده انا قلت لكم على اغلب الزيوت اللي موجوده او اغلب الزيوت اللي احنا هنحب ان احنا نستخدمها ونلاقيها. قلت لكم على النسب وقلت لكم ايه للفروه وايه للشعر. هنيجي بقى للجزء المهم، هل ينفع ان احنا نستخدم الزيت بتاع حمام الزيت ده از ليفن؟ لا ما ينفعش.
والزيوت دي اغلبها بتبقى طبيعيه 100% ومش متعالجه انها تبقى سريعه الامتصاص، فما بنقدرش نحطها از ليفن على الشعرايه اللي هو بعد الشاور بعد ما بنخلص كل حاجه بنحطه علشان نسرح شعرنا بيه. لا ما ينفعش، اللي بنحطه عشان نسرح شعرنا بيه بيبقى مكتوب ان هو بيتحط للمظهر الخارجي او الاستعمال الخارجي فقط، وبيتحط على الشعرايه بس، ما بيجيش ناحيه الجذور. ايوه الليفن اللي هو الدهان اللي هو بعد الشاور خالص ما بيتحطش ناحيه الجذور، بيجي بس ناحيه الشعرايه نفسها. طيب ايه الاماكن اللي ممكن نشتري منها الزيوت يا جاكلين؟ انا قلت لكم قبل كده على 3 اماكن: مركز البحوث، امتنان، ونفرتاري. ال3 دول انا اشتريت منهم، وال3 دول احلى من بعض. هتلاقوا اللينكات بتاعتهم على الستوري ديت في الانستجرام. طيب يا جوك احنا عايزين نجيب حمام زيت بس مش قادرين نجيب الزيوت ديت ونقعد نخلطها على بعض، والزيت ده غالي والزيت ده غالي وانا هستخدم بس نقط منه والباقي هيبوظ، او احنا بجد عايزين زيوت جاهز عشان دماغنا. عندكم اكتر من اوبشن. اول حاجه لو عايزين حاجه للجذور تكون غنيه بالروزماري وبتطول الشعر وبتكثفه وبتطلع بيبي هير، اول حاجه الفريكا كوستر من افريكان، خطير بجد حلو جدا، وفي روزماري وفي بذور كتان وفي زيوت تانية، مفيهوش اي انواع من الزيوت المعدنيه. موجود على نون، هسيب لكم ديسكاونت كود يقلل لكم من سعره شويه. تاني نوع زيت اللي بيتحط على الفروه وبيتحط على الجذور، وده كان اول نوع زيت قلت لكم ان انا بحبه جدا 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 جدا، بجيب منه بالثلاث 4 عبوات، هو زيت جوز الهند من اورفلام من براند اسمه لاف نيتشر. تالت نوع، وده لو انتوا مثلا ميزانيه مقصره معاكم الفتره ديت، او ساعات بتبقوا مش قادرين ان انتوا تجيبوا حاجه غاليه او كده، بتبقوا مخنوقين عايزين تجربوا حاجات رخيصه زي ما انا كده بيجي عليا هوس اللي هو لا انا نفسي اجرب حاجه رخيصه. الزيت ده من تري شوب بالحبه السوداء، خطير. هقول لكم اكتر من ميزه. اولا موجود على نون، ثانيا سعره مش معدي ال 100 جنيه و200 مللي. 200 مللي ده يعني تقريبا هيقعد معاكم اكتر من سنه ونص ولا سنتين. الحلو فيه ان هو كمان ما فيهوش اي زيوت معدنيه، وفي زيوت زي السمسم وجوز الهند والحبه السوداء، واللطيف بقى قوي انه ينفع للجذور وينفع للاطراف. ينفع نحطه على الجدر بتاع الشعرايه عشان الحبه السوداء تساعد على انبات الشعر، وجوز الهند هيرطب الشعرايه كده، يبقى نقدر نحطه على الجذور وعلى الطرف بتاع الشعرايه اللي هو الشعرايه نفسها. وطبعا كالعاده ما تكتروش من كميه حمام الزيت. كده الزيوت اللي انا جربتها تكون جاهزه، عشان انا ساعات كمان خلقي بيبقى خلاص هنا اللي هو بجد مش قادره اجيب زيوت واخلطها على بعض. انا كبيري اجيب مثلا زيت جاهز زي ده وازود عليه نقطتين من اي زيت عندي، جرجير، روزماري، توم، كده اللي هو كده. لكن انا اجيب واقعد اعمل بالمعيار وكده، لا دي كانت كده ايه ساعات كده في اوقات، لكن في المطلق بحب الجاهز جدا. كده انا قلت لكم ايه هي الزيوت الناقله والزيوت الاساسيه وحمام الزيت، وقلت لكم فايده كل زيت او الاغلب، وقلت لكم النسب، وقلت لكم كمان على الزيوت الجاهزه لو انتم بتحبوا تشتروا حمام زيت زيوت جاهزه، وقلت لكم العطار. بمناسبه العطار، تشتري زيوت من العطار ولا لا يا جاكلين؟ ممكن تشتروا لو العطار ده شاطر وعنده ضمير وانتوا واثقين فيه. ممكن تشتروا لو الصيدليه دي شاطره وذكيه وبتعمل ميكس زيوت كويس، او بتبيع زيوت خام وانتوا واثقين فيها. ممكن تشتروا من عند اي حد، بس لازم تكونوا واثقين في المنتج بتاعه، ان هو معصور على البارد، ما فيهوش اي زيوت معدنيه، ان هو مثلا خام 100%. كل الحاجات دي لازم تكون بيرفكت، تكونوا واثقين فيه، مش ان هو بيقول لكم اي كلام كده وخلاص. اي حد ممكن يقول لكم ده معصور على البارد، بس هو اصلا لا معصور على البارد ولا نيله، ده صناعي. طيب انا بعرف منين او انا بتاكد منين؟ انا عن نفسي كجاكلين بشتري من الاماكن الموثوق فيها. يعني مثلا الحاج عرفه عطار كبير وممتاز، هل ينفع اروح اقول عليه ده لا ما تشتروش من العطار ده؟ لا اكيد هشتري منه. وزي ما قلت لكم لو تايهين قوي وعايزين زيوت، اشتروا من مركز البحوث، من امتنان ومن نفرتاري. امتنان ليها موقع على الفيسبوك، تقريبا ليها اماكن في كل حته وبتشحن لاي حته في مصر. انا كده عملت اللي عليا وزياده شويه، بس كده انا حبيت اجمع لكم كل الحاجات اللي ليها علاقه بحمام الزيت عشان انتوا تايهين مني شويه وما بتبقوش قادرين تفهموا ده يتحط قد ايه. بالمناسبه فروه الراس مش بتحتاج اكتر من معلقه من حمام الزيت بتاعنا، ومش كل ما زودنا كل ما الفايده زادت، بالعكس كل ما الضرر هو اللي زاد، عشان هتعمل قشره ومش هنقدر نشيل الزيوت ديت، وهتطرب الشعرايه وهتطرب الفروه وهتكتم على نفسها وتوقعها. فانا هي معلقه بالظبط ميكس ما بين الزيوت او معلقه من حمام الزيت الجاهز ديت، ادفيها وابدا استخدمها على فروه الراس. بس كده اعتقد ان عملت لكم كل حاجه، اتمنى ما اكونش نسيت حاجه. لو عندكم اي سؤال سيبولي في الكومنت. يا رب تكونوا انبسطتوا واستفدتوا. باي باي.